اخ يا اخوتنا صارت مو مثل اخوت قبل. اخ يا اخوتنا صارت مو مثل اخوت قبل. ابو مهند اخو مراد اخي والجد ما ينقل. ليش ليش يا واد مشجانة او نقطع دروب الوصل وابن امي يمر ما يدق بابي. ليش يا واد منكرني كنا مس نرضع سوا او كان لا يزعل ابن ام ما اشم حتى العوة. او كان لا يزعل ابن ام ما اشم حتى العوة. ليش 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 يا وادي نكرني كنا مس نرضع سوا او كان لا يزعل ابن امي ما اشم حتى الهوى. رب لا تطشش منا او كومان نبقى سوا وابن امي يظل دام قبالي. كومان نبقى سوا وابن امي يظل دام قبالي. اخوي رحت له وقلت له بالغيرة لا لا تزعل علي وجهك الديرة. ترى بحكي الشماتة اتحيرت حيرة يعيرون منا مشبحدي. اخيك اخيك من يطيح بضيد تشيله او وجهك لا تديره وخشمك الشيل. ترى باشر من تجيك وتحضر العيله ما يفزع واحد براني. شريد احجي وسالم شريد احجي وسالم يا يابا والحجي هواي خانان صديق التاني يمشي وياي. درت وجهي ولقيت خنجر امك فاي كل هذا يصيح نتراض. داي ولي عرفت ماي عرفتك مو كفوها تخون صحبتنا يا ساعة السودة البيك جمعتنا. مو شت الحجيت او قلت خوتنا وياكم داما نتباها. اشمالك يا صديق بساحبي الطيت ولجل عينك يا صاحب كل شي ما خليت. تذكر من تجيني وماين على البيت يوم شامت شفتك بعيوني. على الماين علي وموش خطاري يا مشامت لقيته ويحكي باسراري. على الماين علي علي مو يا علي وموش خطاري يا مشامت لقيته ويحكي باسراري. اي مختار اي مختار انا والشعر جارة على الباع الخوة ومعناها على الصواب دليل وحيل اذاني. نسى العشرة ذيك وراح للثاني. شمتاني حيدر قول شمتاني قلوا لا يظل ما نتراضى. لك مرسال انا وديت فالراح ولك ما وصل وصف قراح. الحظ بين وقمت اللاش فالراح بحلك شامت صرت ويلوش بيه. اريد احكي واقول وتسمعي كل الربع ماكو صاحب زين يمشي وبطقه نرجع. صحبة هالوقت
نزلوهم بالمزاد وصاحوا الحاجة بربع واللي يصعد ينزل تاليته.